ونحن نودع نيراننا لا نرد التحية، لا تكتب علينا وصايا الإله الجديد، إله الحديد، ولا تطلب معاهدة للسلام من الميتين، فلم يبق منهم أحد يبشركم بالسلام. وكنا هنا نعمر أكثر لولا بنادق إنجلترا والنبيذ الفرنسي والإنفلونزا، وكنا نعيش كما ينبغي أن نعيش برفقة الشعب الغزال، ونحفظ تاريخنا الشفهي، وكنا نبشركم بالبراءة والأقحوان. لكم ربكم ولنا ربنا، ولكم أمسكم ولنا أمسنا، والزمان هو النهر، حين نحملق في النهر يغرورق الوقت فينا. ألا تحفظون قليلا من الشعر كي توقفوا المذبحة؟ ألم تولدوا من نساء؟ ألم ترضعوا مثلنا حليب الحنين إلى أمهات؟ ألم ترتدوا مثلنا أجنحة لتلتحقوا بالسنون؟ وكنا نبشركم بالربيع فلا تشهر الأسلحة، وفي وسعنا أن نتبادل بعض الهدايا وبعض الغناء. هنا كان شعبي، هنا مات شعبي، هنا شجر الكستناء يخبئ أرواح شعبي، سيرجع شعبي هواء وضوءا وماء. خذوا أرض أمي بالسيف، لكنني لن أوقع باسمي معاهدة السلم بين القتيل وجلادي. وأعرف أني أودع آخر شمس وألتف باسمي وأسقط في النهر. أعرف أني أعود إلى قلب أمي لتدخل يا سيد البيض عصرك، فارفع على جثتي تماثيل حرية لا ترد تحية، واحفر صليب الحديد على ظلي الحجري. سأصعد عما قليل كعار نشيد، وأطلق فيها عصافير أصواتنا. فهنا انتصر الغرباء على الملح، واختلط البحر في الغيم، وانتصر الغرباء على قشرة القمح فينا، ومد الأنابيب للبرق والكهرباء. هنا انتحر الصقر غما، هنا انتصر الغرباء علينا، ولم يبق شيء لنا في الزمان الجديد. هنا تتبخر أجسادنا غيمة غيمة في الفضاء، هنا تتلألأ أرواحنا نجمة نجمة في فضاء النشيد. سيمضي زمان طويل ليصبح حاضرنا ماضيا مثلنا، سنمضي إلى حتفنا أولا، سندافع عن شجر نرتديه، وعن جرس الليل، عن قمر فوق أكواخنا نشتهيه، وعن طيش غزلاننا سندافع، عن طين فخارنا سندافع، وعن ريشنا في جناح الأغاني الأخيرة. عما قليل تقيمون عالمكم فوق عالمنا، من مقابرنا تفتحون الطريق إلى القمر الاصطناعي. هذا زمان الصناعات، هذا زمان المعادن، من قطعة الفحم تبزغ شمبانيا الأقوياء. هنالك موتى ومستوطنات، وموتى وبلدوزرات، وموتى ومستشفيات، وموتى وشاشات رادار ترصد موتى يعيشون بعد الممات،
وموتى يربون وحش الحضارات موتى وموتى يموتون كي يحملوا الأرض فوق الرفات. إلى أين؟ إلى أين يا سيد البيض تحمل شعبي وشعبك؟ إلى أي هاوية يأخذ الأرض هذا الروبوت المزجج بالطائرات وحاملة الطائرات؟ إلى أي هاوية رحبة تصعدون؟ لكم ما تشاءون، روما الجديدة، إسبارتا التكنولوجيا وأيديولوجيا الجنون. ونحن سنهرب من زمن لم نهيئ له بعد هاجسنا، سنمضي إلى وطن الطير سربا من البشر السابقين، نطل على أرضنا من حصى أرضنا، من ثقوب الغيوم نطل على أرضنا، من كلام النجوم نطل على أرضنا، من هواء البحيرات، من زغب الذرة الهش، من زهرة القبر، من ورق الحور، من كل شيء يحاصركم أيها البيض. موتى يموتون، موتى يعيشون، موتى يعودون، موتى يبوحون بالسر. فلتمهلوا الأرض حتى تقول الحقيقة، كل الحقيقة. هنالك موتى ينامون في غرف سوف تبنونها، هنالك موتى يزورون ماضيهم في المكان الذي تهدمون، هنالك موتى يمرون فوق الجسور التي سوف تبنونها، هنالك موتى يضيئون ليل الفراشات، موتى يجيئون فجرا لكي يشربوا شايهم معكم هادئين كما تركتكم بنادقكم. فاتركوا يا ضيوف المكان مقاعد خالية للمضيفين كي يقرأوا عليكم شروط السلام مع الميتين.